الرجال لذي الجلال غياما وبه لغت هوام إليه هياما وتحاببوا في الله إخوانا لا أنساب بينهم ولا أرحاما. حفظوا حدود الله غير تهاون طوبى لعبد للحدود أقاما وتحققوا بالصدق عبادا لمن أختارهم من خلقه خداما. ورغوا إلى الإحسان شوقا بعدما قد أحكموا الإيمان والإسلام إن أنفقوا لم يسرفوا لم يغتروا بل كان بينهما السبيل غواما. الصائمون إذا النهار أتاهم لله باتوا سجدا وقياما. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون دواما. الساجدون الآمرون بعرفهم عن منكر ناهون عما لاما باللغو إن مروا بغير تعمد في دهرهم مروا عليه كراما. فأنا لهم مولى الموالي فضائلا كانوا بها للمتقين إماما. حنوا إلى وقت الغروب حنين من جاءت تسابق للجنين ظلاما. غاموا إذا اختلت الظلام لربهم ليلا وغصفوا له الأقدام. بكلامه ناجوه ثم بذكره وتملقوا وتذكروا الإنعاما. من يؤذيهم يؤذى بحرب إلههم ويمد على كفر ويلغى أثاما. يصلى الجحيم ولا ينال شفاعة وعذابه في النار كان غراما. ومحبهم يحظى بقرب محمد في جنة حسنت لديه مغاما. ويرى الإله ولا يضام برؤية كالبدر في كبد السماء تماما. يرجو بها عبد الرحيم هداية وعناية ومراحما تتناما. روحا وريحانا بعدن سامعا بين الخيام تحية وسلاما. يا رب صل على النبي محمد من ساد نوحا والخليل وحاما والآل والأصحاب مهما أنشدت غام الرجال لذي الجلال قياما.